السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا بكل متتبعي الكرام من جديد في قناة حلويات أم عاد. اليوم إن شاء الله كما كتشوفوا غادي نحضروا مع بعض جديد صابلي بريستيج على شكل وردة، كيجي روعة في المنظر وحتى في المذاق. وقبل ما ندوز الوصفة بغيت نشكر كل الأخوات جزيل الشكر على دعمهم لقناتي، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى نكون دائما عند حسن ظنكم. ودابا ندوزو المقادير وطريقة التحضير وفرجة ممتعة. غادي نحتاجو العجينة الصابلي 125 غرام ديال الزبدة تكون لينة، يعني بدرجة حرارة المطبخ، و80 غرام ديال السكر ثقيل، وبيضة كاملة، ونص كاس ديال الزيت، انا هنا عبرته بكاس ديال العنبة، وملعقة كبيرة ديال النشا، وملعقة كبيرة كونفيسور ديال المشماش، ونص معلقة صغيرة ديال خميرة كيماوية، وشوية ديال الفانيلا، والدقيق دائما على حساب الخليط. نبداو على بركة الله في العجينة ديال الصابلي. اول حاجة غادي نخدمو الزبدة مع السكر، عاد غنزيدو البيض، ونخلطو مزيان حتى ينسجموا مع بعضياتهم. عاد باش غادي نزيد ليهم الزيت غير بشويه بشويه بهذه الطريقه هذه. صافي، ونبقاو نخلطو مزيان حتى تولي لنا بحال الكريمه. انا هنا زدت شويه ديال الفانيلا، تقدو هنا ديروا اي نكهه عندكم. معلقه كبيره كونفيتور ديال المشماش، هنا كيعطينا القرمشه الصابلي. معلقه كبيره ديال النشا، ونص معلقه صغيره ديال الخميره، والدقيق غير بشويه بشويه حتى نجمعوا الخليط. ودائما عجينه صابلي ما ندلكوهاش، غير نجمعوها كيف ما كتشوفوا. وانا فايت ليا عجنت معاكم هاد صابلي وعاودته على قبال الاخوات اللي دخلوا جداد. صافي، وغادي نجمعها بهاد الطريقه هذه كما كتشوفوا. ونبقى نزيد دقيق غير بشويه بشويه. صافي، هنا كيبان ليا خدات الدقيق الكافي. غادي نجمعها بهاد الطريقه هذه، وغادي ندخلها للثلاجه حتى ترتاح، عاد باش غادي نخدموا بها ان شاء الله. كما كتشوفوا ما بقاش كتلصق لينا بالاصابع. هنا من بعد ما ارتاحت العجينه غادي ناخذ منها شويه وغادي نسرحها بالمدلك. يكون السمك ديالها تقريبا رقيق شويه، حيتاش مازال غادي ندير وحده على وحده.
صافي. وغادي نقطعها بمرشم دائري على هذا الشكل هذا، ويكون على قياس الوريضه اللي غادي نعمر من بعد بالشكلاط وغنزين بها صابلي. صافي. وغادي نستفو في اللاطه على هذا الشكل هذا، وتكون دائما مرشوشه بالدقيق، وندخلها الفران على نار مهيله حتى يطيب لينا صابلي على خاطره. ودابا غادي نعمر ليمونتيف ديال او ليمونتيف على شكل ورده بالشكلاط الابيض كالعاده على حمام مريم. ومن بعد غادي ندخلو المجمد تقريبا 10 دقائق حتى يجمد، عاد باش غادي نزينو به صابلي. وهنا منين خرجت صابلي من الفران كما كتشوفوا خدا اللون مذهب، وهذا هو الشكلاط اللي جمد. وهذه هي التعليكه باش غادي نلصق صابلي. درت نص كاس ديال العسل و50 غرام ديال الشكلاط الابيض وملعقه كبيره ديال الجليكوز ذوبتهم مع بعضياتهم في حمام مريم. صافي. ودابا غادي نلصق بهم الوريضه ديال الشكلاط فوق صابلي بهذا الشكل هذا. وضروري نخليو هاد التعليكه حتى تبرد عاد باش نخدموا بها. صافي. ودابا غادي نديرو صابلي وحده على وحده بنفس التعليكه. هنا تقدروا تزيدوا ليها اي نكهه عندكم. هي بصراحه كتجي لذيذه بلا حتى نكهه، يعني كتجي اللذه ديالها بحال كراميل تقريبا. صافي. وغنبقاو غاديين بنفس الطريقه حتى نكملوا جميع حبات صابلي، ومن بعد غادي ندوزو للتزيين النهائي. هنا للتزيين ديال الوريدات غادي نحتاجو عجينه ديال الشكلاط اللي فايت ليا حضرتها معكم، والسيليكون. انا لونتها بلون وردي وبنفسجي كما كتشوفوا. وغادي ناخذ شويه من العجينه وغنحطها فوق الوريده ديال السيليكون بهذا الشكل هذا، وغادي نبقى نضغط عليها حتى تخرج ليا على شكل ورده. وغادي نحطها في الوسط ديال الورده البيضاء ديال الشكلاط. صافي. غادي نستمر بنفس الطريقه بالنسبه للون البنفسجي او الموف. نضغط عليها مزيان حتى تعطيني شكل ورده. صافي. ونحطها في الوسط ديال صابلي او الشكلاط. صافي. وغادي نبقى غادا بنفس الطريقه حتى نكمل جميع حبات ديال صابلي. ومن بعد غادي نزينهم كما كتشوفوا بالعقيق الفضي. نزينهم من الوسط باش يزيد يبان الشكل ديال الورده كما كتشوفوا.
صافي. ومن بعد ندوزو لطبق التقديم. وهذا هو الشكل النهائي ديال صابلي بريستيج على شكل وردة، بجوج ديال الالوان مختلفين وفي نفس الوقت متناسقين كما كتشوفوا، وسهل في التحضير كما شفتوه معايا. وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتحضروه في اي مناسبة عندكم ان شاء الله. وما بقى غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه.